دي تمنها كتير. الاخوان بالرغم من قله عددهم، ما تقوليش صحفيين، لا، لو انت اخواني وجاي الندوه دي، معلش في اللفظ، هتجيب مراتك وبنتك وابنك وجوز بنتك، هتجيب العيله. لكن انت جاي لوحدك في حين انك لا تجرؤ يوم الانتخابات تقول للمدام حط فلان وما تحطش فلان، هيبقى ديمقراطيه. لكن هي بتيجي وهتيجي وبتعتبر نفسها في جهاد، ها، هتروح تدي سمعا وطاعه. لكن انت جيت لوحدك، وانا اروح لك دلوقتي لو المدام عارفه انت فين. معرفش انا رايح مشوار، رايح فين؟ هتحكمي فيا كده. لكن هو هيجي الاخواني ومعاه الاسره والعيله، ولو بس الرؤوس اللي موجوده لو هم اخوان هيجيبوا وراهم كل واحد لا يقل عن 10. هم بيعملوا ايه؟ ده التنظيم بقى اللي بقولك عليه. هم في قرار نفسهم وعارفين ان هم على مستوى مصر كلها من 800 ل 900 ألف عامل، مش عامل يعني فاعل. لكن ورائي بقى انا بجيب 5 مستني عارف ان ده مثال في نقطة. قولوا لي ولاد الاخوان الرئيسيين اشتغلوا ايه؟ ما فيش حد منهم، من ابن القرضاوي لابن مرسي لابن فتحية لابن ام احمد لابن اشتغلوا. هل هم في الحركة فاعلين زي الواد بتاع بلدنا اللي طالع في الصورة زي الجاموسة كده اللي ماسك الحديدة وعرض؟ انا بتكلم عن واقع وعرض. لا، هو وصل الواد ده ومسك النادي ولعب فيها ولعب في الايقونات اللي جوه النادي ان ده جهاد. لكن الواد ابن مرسي قاعد رجل على رجل، مين كان بيقول على مرسي على بابا ان هو مش الرئيس؟ قاعد في راحه مع الجنسيه الامريكيه وقاعد في الجنوب. ابن القرضاوي وده صديقي يوسف القرضاوي، يوسف عبد الرحمن، وكان يزعل قبل كده ان هو يتقال عليه دلوقتي اشتغل ايه؟ وعايز كل القيادات دي تمام وبناء عليه هم منظمين في 900,000 اللي موجودين في مصر بيشتغلوا من مصر. لكن انت وانا مش انت وانا قاعدين في الرحلة، ها، قاعدين في الرحلة. ده واحد. حضرتك بتتكلم لابد ان احنا نروح لسياسة الدولة. يا اخوانا تعالوا، هي فين الدولة؟ انا النهاردة لو قررنا بكرة هنروح نلعب كرة قدم وجبنا الراجل الكبير ده الجميل ده هو الحكم ده عارف ان لما حد يخبط في حد تبقى فاول ولا بلاد، ولو حاجة فريق هيلاقي الجمهور ليه؟ في قواعد لعبة بقى مفهومة كرة القدم. لكن السؤال هل في قواعد لعبة لحكم البلد؟ لا، مفيش. رئيس الجمهورية يمتلك ده مفيش ملك إلا من حتى من أيام الفراعنة كان يمتلك كل ما يمتلكه مرسي الآن من هيبان السورية أو مش السورية، وفي نفس الوقت مش هو اللي بيحكم. يا سيدي هو يحكم ازاي وانا وانت شفناه بيبوس ايد شمرشت؟ ازاي يحكم وخيرت الشاطر بيقول له ما تنساش ان انا اللي دافع فيه؟ وبناء على ده معلش مفيش حكم. الجمهور قاعد يقول هي ليه؟ لانه شايف ان مفيش قواعد لعب بتتلعب. انا النهارده
لما يجي يقول اهدى يا بورسعيد وحولت منطقة حرة تاني، منطقة حرة في ايه؟ مش كده بس، ده هو مجنون. لان بورسعيد والسويس والاسماعيلية ده امله في المشروع ده اللي قطر قاعدة بتدي فلوس. ما هو المشروع ده مرتبط بالسكوك، مرتبط بمشروع السكوك. اللعبة باختصار شديد ان الناس دي بتمتلك مفاصل الدولة. احنا قاعدين مع بعض اهو، بكره الساعة 8 الصبح رئيس حزب العدالة والتنمية بيجي يا بورسعيد قاعد معاه مدير التموين ويقول له دقفين على بعض، هنعمل ايه بعد شوية؟ الحضن الفلاني في كذا، واحنا اللي هنوزع كذا، كل كذا يد يخلص يمشي. امين الحزب يخش بقى البيت العمال بتوعه والموظفين بتوعه هنعمل كذا وكذا، كانها اوامر. هو مش اوامر، ده هو كده من شويه. انا مش بقول الكلام ده، انا بقول حقائق موجوده في كل مكان، في كل مركز، وبناء عليه مساله ان احنا مش واخدينها بكده. النقطة الثانية ان انت في خلال الاسبوعين اللي احنا عايشينهم فيك يا وطن يا عربي بما فيهم مصر هي اللي هتحدد مصير المنطقة كلها في ال100 سنة اللي جاية. ال100 سنة اللي جاية بقولها لك. وما كانش اجتماع وزير الخارجية الامريكي بوزير الخارجية الروسي في روسيا كان تهريج، ولا كان جاي اوباما لإسرائيل كان الصهيوني، وتركيا ما كانش هزار. العالم النهاردة اللي كان كتلة واحدة وجناح واحد النهاردة بقى 2. ده اللي حصل. لكن في السكة دي كلها اللي بيقول لي موارد الدولة في وزارة كذا ووزارة كذا 5%. جميل. تعليم ايه؟ ده امبارح كان فيه سؤال في كلية حقوق في الامتحان، سؤال غريب جدا مقارنة في الامتحانات. بيقول له ان تربية الدم سنة، والجنود الداخلية اللي مربين بأنهم رأيك ايه القانوني في مسألة ان الوزير يمنعهم ولا ما يمنعهمش؟ ها؟ ده حاجة مش كده بس. امبارح في مؤتمر صحفي الوزير الداخلية صحفي زميلنا بيسأله بيقول له هي الكشوفات بتاعت السجون ما كانش فيها محمد رئيس ليه؟ قال له انت عارف ان هو اتقبض عليهم عشان الدولة قبضت عليهم على اساس حاجة احترازية، فاكيد الموظف اتلغى وما ايدوش مش عارفين وزير الداخلية كان ايه ايامها؟ كان يعمل مسؤول عن السجون. مش كده بس، هو تعيين بجاته كده في المعمعة. طب انت يا عم بجاته يا بتاع المحكمة الدستورية يعني المفترض انت تبقى شاهد في القضية بتاعت مرسي. طيب يا عم بجاته انت اللي المفترض استقبلت الاوراق بتاعت ترشيح مرسي، انت مش التشريف جالك الراجل كان طالع من السجن قال لك ما احنا نعرفش ان طالع من السجن. هوب شباب مصر عملوا ايه؟ على طريقه البورسعيديه العب غير هذا عملوا له ايه؟ رفعوا له على الفيسبوك تصريحاته لقناه الجزيره وهو طالع في الشارع. لاحظوا ان الموبايلات في الفتره دي والاتصالات كانت مقطوعه. طب انت يا حبيب قلبي جبت السرايا ده منين؟ جبت منين؟ جناط. إذا كان الهدف الأساسي الجمع لينا هي الأرض المحتلة الصين، ففي حاجة بتحصل هي دي القضية المركزية. مين ادالك يا حمد الصغير الحق ان انت تروح امريكا وتقول ان احنا موافقين على استبداد الارض؟ ادالي الارض
يعني كل المستعمرات التي بنيت في بلدها على الارض بتاعتي، في حين انت الارض كلها المفترض بتاعتي، هو بيقول المفترض بتاعته. لكن انت النهارده تيجي تنتج على مشروع لم يبلغ لا السادات ولا مبارك ولا العفيف لازمه. ده انا ساعات بيني وبين نفسي وانا بعترف انا من كنت غلط ان 30 سنه قعدت اكتب عن مبارك لما جاي اسالك، لكن مرسي جه في 9 شهور وبقى ابشع من مبارك يا راجل. وبناء عليه الوطن بتتغير مفاصل، مصر بيتغير مفاصلها، بالتالي بورسعيد بيتغير مفاصلها. المحافظ مش وحش، مفيش مسؤول النهارده يجرؤ ان هو ياخد قرار. الوحيد بس اللي بياخد قرارات مين؟ عندنا في البلد بلد اسمها كفر التطبيق جنبينا شويه، ولد 97 اتقبض عليه جماعات اسلاميه. لما جه مرسي طلع الراجل المتاجر بتاعه الكبير بتاعه قال له لا انت استشفيت عندي رحت الجنه، ايه اللي جابك؟ يلا على شغل، طلع على شغل، فتعب رجع راح الجنه. كل شيء اتغير واستخدم من شويه زي ما انا قلت، سواء الاخوان سواء الحركه الصهيونيه سواء الوهابيه دول صناعات كذا. لكن الجديد بقى للاستحواذ على العالم ده كله استخدموا الدين. بقى في حاجه جميله اسمها مفتي الناتو، بقى في حاجه جميله اسمها فتوى المناكحه. هذه المكتب ايه ده؟ ايه ده؟ ده الدين. اذا الهدف انه في النهايه تغيير الهويه المصريه، تغيير الهويه الدينيه، تغيير الهويه العربيه، تغيير كل شيء. بقى النهارده يا سيدي تعرفوا تاريخ ظهور جمال مبارك. من تاريخ ظهور جمال مبارك وإسلام مبارك على المشهد بدأ مبارك الناس. كويس؟ بدأ مبارك الناس. لكن اللي انتوا شايفينه النهارده ان التوريث في الاخوان ابشع من اي توريث حصل. قال له رئيس مجلس الشورى مين؟ يبقى الاثنين ومرسي ابنه من حوالي شهر متجوز بنت شمانديل. اعتقد على كلمة حضرتك بس ده شايفه استطلاع رأي على شعب